عمري 24 سنة ومدمن على الشراب منذ 9 سنوات، وبسببه انا اللور اللور. كيفاش ندير تنبعد منه؟ وشكرا عزيزي. هاد القضية ديال الادمان هضرت عليها بزاف، وغنعاود ناكد على واحد المسالة اللي تنشوفها انا هي اهم حاجة من غير داك كثرة الهضور وديك الطريقة المثلى. ما الطريقة المثلى؟ كل شيء تيرجع لحاجة وحده، واش بغيتي تكون سيد ولا بغيتي تكون عبد؟ هذا ما كان. بغيتي تكون عبد ديال الادمان ديالك ولا بغيتي تكون السيد ديال الادمان ديالك؟ صافي. انا ما ترضاش نكون عبد. الا انت ما راضيش تكون عبد ديال حيوان ميتافيزيقي، علاش غادي تكون راضي انك تكون عبد ديال شي شهوة من الشهوات؟ علاش؟ او ادمان شي حاجة. Non، انا ماشي عبد، ما نرضاش نكون عبد ديال شي، ما نرضاش ان الجسد ديالي والشهوة ديال الجسد ديالي تحركني. انا سيد الموقف. تقدر تفرق ما بين الجسد، يعني بلا الدماغ، هو يعني داك اللي تيجرك هو العبد، داك اللي تيجرك، والدماغ ديالك هو الماستر، هو السيد. فما تخليش الجسد ديالك يكون هو السيد، هو اللي تيحركك، هو اللي تيدير، يعني تيفرض الارادة ديالو عليك. علاش؟ وإلا حصلتي راسك بانك ضعفتي وتبعتي الجسد ديالك، عاقبو، لينا بالعقاب ديالك هذا هو غادي يتقاد، هذا غادي يشد الطريق. مشيتي مثلا نتايا تتقول انا ما بقاش ناكل مثلا الحلويات، صافي غنقطع عن الحلويات، ما بقاش ناكلهم، les gâteaux داكشي ما نبقاش ناكلو. واحد النهار جيتي فيك الجوع، ما فيك ما طيب، حليتي الثلاجة لقيتي واحد الحلوة فاعله تاركه، حلوة الكريم ديك اللي تيديروها اصحاب ال pâtisserie ات المزيانين. ف bien sûr ريوقك سالو، عادي، لان هذه واحد ال réaction كاع بنادم تيديرها، لان عندنا علاقة بالطبيعة التطوريه ديالنا، اننا حنا تنشوفوا السكر يعني l'énergie، فتنبغيو ناكلو، فريوقنا تيسيلو. دابا انا تنهضر معاكم وريوقكم سالو غير بالتفكير بان كاينه حلوة، ما شفتوها ما حتى شي حاجة، ولكن غير التفكير حلوة راه صافي، راه الجسد ديالك تيقول لك بغيتها بغيتها بغيتها. فكاين جوج ديال الامكانيات، يا اما غادي تضعف وغادي تاكل، يا اما غادي تقوى وما غاديش تاكل، يعني غ discipliner وما غاديش تاكل. يعني كاين جوج. الا ضعفتي وكليتي، اللي اغلب الناس غيضعفوا وغادي ياكلوا، surtout الا كان فيك الجوع. انا نقدر نحلف لكم مليون، يعني نقدر ناكد لكم 1,000,000% انني ما ناكلش، impossible. ولكن بزاف الناس غياكلوا. الا كليتي عاقب راسك، ما فيها حتى شي مشكل. كليتي عاقب راسك. كيفاش تعاقب راسك؟ سير دير لك واحد الساعة ولا ساعتين ديال الرياضه، عاقب راسك باش تعلم ال discipline. راه ال discipline ما غاديش يجي غير بوحدو غيطيح عليك من السما. خاصك كل ما حصلتي راسك تعاقب راسك، كل ما حصلتي تعاقب راسك. تكون تدير الرياضة مثلا، تدير الرياضة، داير في ال plan ديالك انك دير 20 ديال ال tractions، درتي 18، قلتي زعما راه صافي راه بركة. حصلتي راسك انك تتخدع راسك، درتي 18، ماشي تزيد جوج. الا زدتي جوج راه ما عقبتيش راسك، زيد 10. هنا تتولي ت dresser داك الجسد ديالك، تتولي ت dresser ه، تتقول ليه شوف راه انا اللي تنتحكم، ما كاينش شي حاجة سميتها اليوم راه كاين البرد في الزنقه، راه كاين راه خدمت بزاف البارح، راه العضلات ديالي تيضروني، وراه جريت بما فيه الكفايه، راه ما كايناش هاد الهضرة هادي. مع 3 الصباح غادي تنوض وغادي تمشي تريني باش تعاقب راسك، باش discipliner راسك. لان الا خليتي الامور تمشي بحال هكا سالينا. الا خليتي الجسد ديالك هو اللي تيتحكم فيك، تيقول لك اليوم عيان، لا هادي، لا من هنا، لا هادي، ما عمرك غادي تزيد لقدام. اخرى نهاية وحده. هاد الناس هادو دوك، فهمتي، دوك اللي ما قادرينش، دوك العبيد، انا تنسميهم العبيد، ماشي العبيد بمعنى سلبي، ما عبيد ديال الاجساد ديالهم. عندك هادوك العبيد هما اللي تنهضر معاهم. تيجي ما في ما دي ما قادرش، تيجي تيقول لك شوف راه كاينه موت وحده، الفرق بيني وبينك انا غنموت ماشي رياضي وانت غتموت رياضي. لا، راه ماشي بحال هكا الامور تتكون. هو ال qualité de vie ما تنهضروش عليها، جوده الحياه، انك تطلع مثلا غير في الدروج تبدا تنهج تما، هذه ما تنهضروش عليها، هذه ما كايناش. ما تنهضروش على الحريق. كل مرة ضرك شي حاجة وتتقول انا ما عارفش شنو هذا الشيء، كل مرة تضرك شي حاجه. داك اللي ما تيكون تيدير لا رياضة لا والو، حياته ماشي صحيه، ديما ضراه شي حاجه. واش هذه ماشي خايبه؟ راه خايبه. Mais داك الصحة ديالك من تيكون عندك ال pourcentage ديال الشحمه كثار، من تيكون راه كله تياثر لك على الصحة ديالك، كله تياثر على ال qualité de vie ديالك كله. راه بحال الا الجسد ديالك داير بحال الطوموبيل، الجسد ديالك داير بحال الطوموبيله. فهاد الطوموبيله خاصك تهتم بها، خاصك دير لها الزيت، تبدل الزيت، تقاد من هنا، تصاوب اللعيبات، تقاد الفلتر، نقي الفلتر ديال الهواء، الفلتر. اما انت يا مخلي هذيك تتغمال، الزيت تما مقلته تما وما كاين والو، والفلترات كلهم عامرين مغملين، راه ما غاديش الطوموبيل تكون تتمشي مزيان، غادي وطر، كل مرة تحبس، مرة توكح، مرة هاد. وبلاش هادشي. دابا الناس واخا تنقول لهم هاد الهضرة هادي كاع ما تيتيقوا. والجنس، وقولوا لي عاوتاني الجنس ماشي شي حاجة مهمه، ولا كنتي صحيح وتدير الجنس واش هي مريضه صاحبي؟ حتى القضيب ديالك ما تتشوفوش، راه كاين فرق كبير. واش تقدر دير كاع les positions؟ ما راه الناس، سول الناس اللي مجربه، اللي عندهم مثلا وزن كبير ولا، واش تقدر دير كاع les positions؟ راه ما تقدرش. واش تقدر تمارس بديك الطريقة اللي بغيتي نتايا؟ Non، ما غاديش تقدر. ايوا راه هادشي راه تياثر لك على ال qualité ديال الحياة ديالك، تياثر سلبا. ومن بعد تجي هنايا تقول لي لا راه كاينه موت وحده. لا، راه كاينه موت وحده vrai، ولكن راه تقدر انت تموت قبل وهاد ال qualité de vie ديالك خروانيه.